صل على محمد وآل محمد. هلو بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ يا رب تكونوا بخير. اكيد المشتريات ما تخلص لان احنا كل احنا نحب المشتريات. اشتريت هاي المشتريات لشهر رمضان، حلوة تعجبني، فكرتهن حلوة. اخذت ثلاث قطع، وهاي القطعة الرابعة هي مزيتين. اخذتهم عجبوني لان فكرتهم كلش حلوة. بنات عجبتني هاي الفيكة مالت الحبل، كلش عجبتني، فاخذت ثلاث قطع والقطعة الرابعة هي المزيتين. اخذت هاي النشرة الورقية تقريبا 3 متر، هم اخذتها عجبتني. بنات الشكردانات والمزيتة سعر القطعة 1000 دينار، وهاي النشرة الورقية 2000 دينار إذا حابين أسعارهم. هاي القواعد اللي مكتوب عليها شاي وقهوة عجبوني وأخذتهم. بنات أخذت هاي القطعتين اللي القواعد مال كوب شاي والقهوة. بنات هاي القطعة 1000 دينار. أخذت هذا الفانوس عجبني أخذته، سعره 2000 دينار. بنات خشبي هذا مو ورقي. هاي القصبات للعصير من القطعة ب1000. أنا هواي بنات قالوا لي ذكر الأسعار، فجاي أذكر لكم الأسعار. هاي الخواشيق عجبني موديلهم، هم حديد، أخذتهم بالشكردانات، سعر القطعة 500. لون ذهبي وفضي ونحاسي، كلش عجبوني. وأخذت هاي الخفاقة، وأخذت هاي مالت المحشي، سعر القطعة 1000. هاي الكواب عجبوني لأن لونهم أبيض وحلو، أخذتهم 4 قطع 1000 دينار. أخذت هاي السيت السكاكين، سعر السيت 1000 دينار. أخذت هاي الكواب الكب كيك، هما مو بس الكب كيك لأن نوعيتهم كلش قوية، تقدرون تستعملونهن كمقدمة، كرزات أو فد شي. حبيتهن وأخذتهن، هم القطعة ب1000. وأخذت هاي الحافظة مالت الكيك، تكون كلش كبيرة وعجبتني الصراحة، يعني كاسة كلش كبير. أخذتها تقريبا 3500 يمكن كان سعرها، ما أذكر يعني، بس هذول أذكرهم يعني قلتهم. وأخذت هاي الخيوط اللي هن من الخيص، أريد أسوي بهم أعمال، فأخذتهم القطعة ب1000. وهاي كل مشترياتي. طبعا احنا المشتريات ما تخلص، بس حبيت انزلهم وياكم، ان شاء الله يعجبكم. والله واسعارهم كلش مناسبة، يعني القطعة ب1000. لا تنسونا باللايك والاشتراك ودعم القناة. مع ألف سلامة.